اسمع ليلاس. شو؟ ناديني. حمودي. سلال الحكم الاول. لا في احكام ولا شيء. كبسوا. في احكام، في شيء ما فيش. في احكام. الحكم الاول انه اكون معكم بالبرنامج، الحكم الثاني اذا ما بدي اكون معكم ما بتعمل البرنامج. بس. طب هسه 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 سؤال. للياس لا تنسهلي، لا تبردي. بس انا عمي هلا فقت اول جولة. خلص خلص حمودي، خلص حمودي. انا لسه مش حمودي. انت شو بك؟ انت شو بك هيك رايح هيك ومعش قادر؟ شو في عليه؟ انا بعد علي ربطة. التليفون. ايه. كبسوا. يلا للياتو. استنى شوي، اسمع. ايوه، تحت تحت تحت. جيت بابي خندوقت. هاي الاغنية إلي ولا للياس؟ صح يا للياس؟ ها شايف انه بحضرنا؟ تابعنا؟ هاي الاغنية لمين يا للياس؟ ايه انا وياك. شو الاغنية بتحكي عن ايش؟ ارفع الكنزة. ايوه، فوق الصندوق، فوق الصندوق. بتحكي عن الصناديق. ها شفت انه هامل جوزك؟ جوزك هامل يا علي يا غنوة. ليه؟ شو هي هيك اكتشفوا. امان الدبل، امانة الله طفرنا بشرفكم. اسمعي للياس مشان الله استقطبي، سوي اي شيء، زحلحي، استقطبي. أوب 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 أوب. لا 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 لا. ام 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 ربك يا ام ام اي بي. هلا بالرشاش، هلا بالغالي يا اخوان، طيروا طيروا طيروا. ترى لا الله اخوتي خواتي VIP حبيبي. اي بي اي ام. الرشاش يا غالي، الله يسعد دينكم بالله عليكم. اضافه رشاش، اضافه للرشاش. يسعد دينك يا خالو، يسعد دينكم كلكم، ولك والله ما بتقصروا. وك VIP ولك حبيبي، ولكو على راسي من فوق. علي يا حبيب قلبي. يا اخوان شدوا الخاطر، الله فكونا من للياس. نعم نروح على الصناديق، خسرنا. مالك. والله هلا فتحت اساسا. والله براقب. آه. شو بني ادم. بنودي. يا اخوان تكبيس. بنودي. تمديد اليوم، ابشروا بالتمديد، ابشروا بالتمديد. خلاص شنو بني ادم تيسير، الله ينعلك يا سلام. امام حب ربك، امام اي ام حيدينك اي بي، والله تعيش يا زعيم. هذا عند علي دعم رومانسي يشطب. انبح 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 خميني على الواتساب وديلي. سلال. شو يا غالي؟ بنادوني تيسير. كان تعرفي يا الياس انه الهمالي مش كل اشي، صار لنا ساعة بنقول لك مشان الله بدنا نفوز. ما شاء، من وين بدي اجيب لك دعمي؟ ما فهمت. طب سلمي سلمي على علي، سلمي على علي، بلشي ما حكمناش. لا حبيبته جنبه، شو بده يفقد الزلمه؟ انا بسلمش انني لا اصافح النساء. بعدين مو فوق زعلان. كمان جوزي ومنزل علي ضرر وعم تقلي سلمي عزلان كمان. انا زعلان، زعلان ورايح ورا، زعلان. شو موصي؟ موصي؟ وصيت؟ زعلان. موصي عشو موصي؟ عجوز قرون الي والك. انا جايبهم من امازون. حياك الله، بدك منطيك في واحد لا انت المانيا. بيتركب لك قرنين، علي ما بيتركب له. اسمعي، صار له 3 ايام برن علي بقول لي جيب لي واحد المانيوم من الاخر تقول شيء. هو عم بدق عليك يقول لك تليفوني يا عمو، تليفوني والله خربان. ها ابيش وماضي، ها صار له ساعه والله مو راضي يطفي. ها تعال هون علي. عمري يا عمري. انت عن جد عم توسع على قرنين؟ لا فشلت، استغفر الله، وش مالك؟ شو اختي، بنمزح بنمزح، انت مش نتخوف. مالك شو؟ شو السؤال الموسيقي هذا؟ استغفر الله. هو قال هيك. انا كذاب تردش. قال انت صار لك يومين بدق له موصيه على قرنين الومنيوم كمان. لا والله. المانيوم steel steel. غراب غراب. غراب مش راضي يشتغل التليفون، مش راضي. اذا انك بتودي لي والله خربان، ودي انت عم لطلال ولا بتوديله ما هيك؟ والله ما وداني، بتوقع انه بودي لي، ها بتوقع، ها ها بعد خربان قال ها ها خرب والله خرب. ها يلا الحكم الاول سلال كل معكم بالبرنامج. لا الجولة الرباع ابي، الجولة الجولة جولتين الرباعي، الجولتين الرباعي. بيبي ايه بربكم حيدهم. ما قصرت والله كفر خلونا الرشاش ناخذ حبيب هيدي قلبي. الجولة يا كرمال حبايبي. نكون معهم كيف بالبرنامج. ما والله على راسي كلكم كلكم كل داعمين ومكبسين. نرجع لما انتوا كبسوا للياس. يا العاب الكلمة وهن قاعدين عم شو مدري شو عم يحكوا، هو اللي حكى مش غراب غراب بطل على انه مسكتوا كلمة علي هلا. للياس ورجينا هالكلب شو مسميته؟ سلام.